حول الله. لا اله الا الله، لا اله. القبقب نايم يمي انا يا جماعة، والله ابتلى. يا nurse، دكتور، يا دكتور. اوف يا جماعة، صار لي اسبوع انا نايم بهالمستشفى، صار لي اسبوع وهذا قاعد يون، ذبحني بونته. ابي غرفة ثانية، حولوني غرفة خصوصية ثانية يا جماعة، والله ذبحني وهو يون. والله يا جماعة ما اقدر، والله ما اقدر، ونته ما تصير الا الفير. لا والعصر. والعصر بعد. انت قاعد تفتن علي ها؟ عشان يعطيني مخدر وانام، ما انام. يا ابن الحلال، يا ابن الحلال، انت ايش فيك؟ الله يهداك، انا كا مريض مثلك، احنا كلنا مرضى. انت مرضى؟ ها؟ الله يهداك، روح النساء مو هني، ايش جايبينك هني؟ قاعد اقول لك يعني مريضين، انا وياك مريضين. ايه مرضى. مرضى. مرضى عليك. مريض وينكت يا جماعة، وبعدين انت حاكيك. اخوي انت اللي قاعد تون هالكثر، ممكن انا اعرف انت ايش فيك بالضبط؟ شو اللي جابك هني؟ شو اللي قطك هالقطه؟ اي والله انا ما انقطيت. انا انبطيت طاقتي طاقتي. زين شلون قول لي شلون سالفتك؟ انا بقول لك السالفة وانت احكم. باون. شنو؟ ايش تبي؟ سالفتك شنو هي؟ ايه خلص. اقول لك انا قاعد اسولف في الموبايل. يا اخوي كلنا نحب نسولف بالموبايل. فانا كمل. كمل. انا احب ادز المسجات. عادي، كلنا نحب نطرش مسجات. خلني اكمل. كمل. وانا كنت مسرع. كلنا نسوق بسرعة. خلني اكمل. يكمل. المهم يعني message عفسني فوق تحت، خلاني ما تغيرت، ما صار فيني. كان افيش باشارة المرور، بالشرطي، بالشبه، بالاشارة. وشنو هال message؟ وشنو هال message القوي اللي خلاك تفيش بالشرطي والاشارة والاشارة؟ انا ما اذكره، بس كل اللي اتذكره الشرطي مسكين وجهه وانا مجبل عليه. لكن الحمد لله الله ستر، الحمد لله الله ستر. ويا ابوك هني يا الله. اخ ايدي، معقولة كل هالكسور اللي فيك وانت اللي داعم الشرطي وانت اللي معوره؟ لا خلني اكمل. كمل. هذه سالفة الكسور وهذا الله يسلمك، ندبيت دبه ما يعلم فيها الا الله. كنت بالديوانيه عند الربع، ديوانيه مصلوح.